زرعت. مشوا معنا، هيا بنا. رح نشوف برادي لازمينا وطاولة. شوفوا كيف عم يعني هن عارضين ديكورات، انه الواحد هيك يعني يعمل ديكور مثلا. في حمام. جنب بيتنا اللي قبل كان فرع الايكيا كبير هداك، بس هون صغير شوي اللي جنب بيتنا هذا. شايفين شلون صاير الديكور؟ هن هيك كله عارضينه ديكورات، يعني وقت اللي بتختار بيكون كله بالمخزن، يعني مثلا اولي ماما. بالكرتون وهيك بتشيل وبتمشي اذا بدك يعني شي. هاي أول مرة. نحن بدنا طاولة صغيرة يعني هيك تكون ململمة، لأن بيتنا صغير. حتى حاطين صحون معالق هيك، عارضين كل شي بهالشكل هذا كأني بيت. الديكور هذا حاطين حتى الصورة. هن بيعطوا فكرة عن الديكور اللي الواحد بده يعمله مثلا. حلو الديكور هذا. كنبايات، مخدات، وين معلقينه؟ ايه شوفوا هذا الديكور كمان حلو. العالم هيك بتمرق بتتفرج. شوفوا هذا المطبخ كيف، يعني حتى مثل الفرن، البراد، كل شي حاطينه عارضينه بهالشكل هذا. والطاولة حاطين عليها حتى معالق. هون عاملين مثل غرفة ضيوف، تلفزيون. كلها كنبايات وكراسي فردية. هدول طاولات كمان، بس هدول طاولات الصالون. كل هدول طاولات بس للصالون، هدول كلهم مو للمطبخ. هاي هيك ماما، هاي هيك بس تجي هون وخلاص. ايه هلا بتخربوها. لا. يلا بس. ما لها مسكة يعني، بس بتكبسي عليها. هاي باترينا. 300 يورو هاي. صوفيا لا تلعبي، لا تلعبي ازاز هذا. شوف أنا بجرب. بجرب صوفيا، أنا بجرب. خليل هي ب300 مو؟ طلع هاي ب300 يورو هالشقفة هاي. شوفوا هذا الديكور كمان. لا إلاف لا تخربي باي. ماما أنا بدي هاي يصير لحالي ولا أحد. هذا مكان التخوتة، يعني فرع التخوتة. بس هاي. هيدا ماما هاي مو حقيقي، شوفي. لا لا تلعبي في، بعرف ورقة بس منظر. هاي أحلى. هذا المطبخ على أساس. ماما أنا بدي أسوي لكم طبق. لا لا تعالي، حاطين تختهم شلون عاملين هالديكورات هاي. بابا بنعرف تخت هيا. مثل المطبخ والعدة كلها هيك عاملينه مثل بيت، يعني عارضينه، حتى الصحون حاطينه بالرفوف، عارضينه مثل بيت. بابا لما تلفونك كري. ايش في؟ تعي ماما إلى خليل. هلا هذا بيكون سعره يعني؟ لا مو معقولة. هذا هذا تخت كمان كركبينه. شو هنا؟ سير. هاي ب30 يورو وجاي عليها عرض كمان، يعني هو بالعرض 30 يورو، صغيرة بس. هاي تخت فردي. هون قسم تخوتة الأولاد. فوج مرة كبير. اوه كتير عالي هذا، بس طلع وين وصلان عالي، الواحد ما يأمن. مكتبة بالليل. هو في معاه مكتبة بس بس عالي عالي. شايفين؟ حلو بس كمان عالي هذا. هذا تخت واحد 400 يورو و58، يعني تخت واحد حتى مو اثنين يعني، بس صاير تحته هيك مثل مكتبة يعني. بس في نفس التخت في هيك من ورا مثل خزانة كمان معاه. ما كده. شوفوا هالكرسي تبع الأطفال شده حلو. ماما كل شيء بسم الله. وي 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 وي. بحب هذا. عاملين ديكور غرفة الأولاد. هذا نفس التخت يمكن بس صغير هذا التخت. Von سر هفته بکری همجی ناگره همجی لویدره مثلا طاولة كما يكون يديني. ما شاء الله. حاطين القرد، نحن ناقصنا قرود لاني في خزانة ولا حتى حاطين فيه لبس، عارضينه على البيع بهالشكل هذا. مجموعة دست زارين كده عالم. قليل بس نحن ما عنا مكان. نعم والله. بابا السعر. تمام نفسي جدا. نحن لاحقين السهم نشوف وين بده يودينا، لاني هون كبير يعني والواحد بيضيع. طاولة كمبيوتر، الألعاب وهيك، بلاي ستيشن. هذا ديكور مطبخ تاني يعني. في هاي الطاولة كمان حلوة، بس طلعوا الكراسي الشكل والطاولة الشكل، ما بعرف شلون. ماما ماما بدي. تشدي يا الله شقد مدردعين. شوفوا هذا المطبخ كمان حلو. هذا مكان الطاولات كمان، بس كلهم كبار. شو نروح؟ هي كمان طاولة. ماما قلت مين بده ياكل؟ 349 يورو. ماما شوفي. والكراسي لحالهم ب50 يورو، لا واكثر كمان. ها ماما بدنا ناكل. يعني كل كرسي فوق 50 يورو، والطاولة لحالها تقريبا قرابة 400 يورو. هي على أساس يعني وسط، يعني لا هي رخيصة ولا هي غالية. شفناها. رح ننزل لتحت في قسم تاني كمان. جينا نحن على الطابق التحتاني، هذا كله بيكون مثل أغراض المطبخ، صحون وكاسات وهيك شغلات. ما عجبنا شي من الطاولات بصراحة، هيك شي يناسبنا يعني. أحمد شي رح ناخذ من هدول الكاسات، رح ناخذ 6 ب6 12 يعني. یکی جور بهره و یکی بوی درنج بهره. تيجون نو خيبر حردي بيني هاف. وانا معنا كولا، وانا معنا اوبي. معناتها خذ الاثنين من هدول، مثل للمي بيصيروا كمان هدول. دعوة. احمد وانا بقى. هاي اخذنا كاسات للمي يعني العصير هيك شغلات. من هذا النوع اخذنا 6، ومن هدوك 12، يعني 6 ب6. اخذنا 3 علب. كل اللي هون طبعا كاسات وتقالي وهيك شغلات. تعالوا من هون، تعالوا نروح من هون. هدول الكاسات كمان. بتشيع بنيرك بتشيع. هدول ما بعرف، يمكن ترمس، فناجين. هاي تبعيت العصارة هيك، هاي شو اسمها، ب4 يورو، كمان رح ناخدها. هدول الفراشي رح اخذ واحدة، بس اي لون ناخذ؟ لا، ناخذ اسود. ايه ناخذ اسود. 43 سنت، قصدي 49 سنت. واو. شوفوا اجتنا الحية، ويلي. يلا امشي نروح على مكان البرادي نشوف. 10 يورو. هون سجاد كله صاير. هذا كأني السجاد اللي بيعملوه على الايد، يمكن ما بعرف شلون صاير شكله. اخذنا برداية مثل هاي كمان، هاي الوحدة ب10، بس هيك قطعة واحدة يعني. الشمع. مكان الزريعة هون. Oh my god. في مثل هدول الطاولات خليل للبلكون منيحين. وصلنا على البيت. هدول الأغراض اللي جبناهن هنيك. أصلا طفي تليفوني كمان. هدول الكاسات انغشيت فيهم، طلعوا كل وحدة لتر أنجا تشيل، كتير كبار مو حلوين بصراحة. يعني جبتهم على الرغم جبنا نحن 12 كاسة منهم يعني، بس هدول 6، هدول أحلى يعني. هدول كبير. والبرادي كمان فورا خليل بلش يركبهم هون. بس ايش كمان جبنا؟ هاي ايه جبنا هدول كمان، وهي هاي للمطبخ يعني، وهي الليف كمان جبناهم. نحن بالاساس رحنا مشان البرادي والطاولة، بس الطاولة ما شفنا بصراحة شي مناسب. في هاي بس ما فتحنا. هاي نفسهم هدول. إيه؟ نفس هدول. لا كان اصغر. فرجيني، افتحي افتحي. ايه والله اصغر. لا اكبر. يي خليل هدول التانيين مو نفسهم. نحن فكرنا جايبين كمان الستة من نفس هدول، بس هدول اللي كنا بدنا اياهم. واول ما اجى خليل فتح هدول طلعوا كبار. انا بعرف شفت مثل هدول على اساس شلنا نفسهم، بس هن مو الكرتونة تبعيتهم بتكون نفس الشي، فنحن انغشينا فيهم. هلا صاروا شي كبار وشي صغار. ايه هيك طلع نصيبنا. يلا ايش بدنا نعمل؟ لا تطلعيهم خلص، هدول رجعيهم، هدول رجعيهم على الكرتونة، الكبار مو لازمين، رجعيهم. شلون البرادي؟ البرادي هن رقاق يعني، بس لاني في اباجور من ورا يعني ما في داعي انه نغطي. فكرنا في هون واحد بس. ايه بالعلبة كل قطعتين بعلبة واحدة. إيه؟ طلعوا يعني قطعتين برد من البرادي. إلاف كل ما بفرم سلطة بدها تجرب حالها معي، بدها تفرم معي كمان. جينا جوعانين لأني فورا ركبت على بطاطا، رح نقلي وجبة بطاطا وسلطة. وهن الأولاد حطوا كمان نفس اللي عملوه قبل. هيك جهزنا الغدا كمان. هلا رح اقلي كمان الفليفلات. عنا وجبة وحدة ضلت طبعا. شوفوا لي البرداية كمان خلصت هيك، كبيرة حلوة طلعت، ناعمة يعني مو معجقة كتير ورقيقة شوي. أكلنا وغيرنا ثيابنا وهلا وصلنا في نهاية الفيديو. نعم كنا معكم كل النهار اليوم كله تقريبا من الصبح للمساء، نعطيكم لقطات من يومياتنا. وشو بنقول في نهاية الفيديو؟ إلاف علي صوتك شوي. في نهاية الفيديو لا تنسونا like و share و subscribe، أهم شي subscribe. Bye bye.